بيطلع لنا؟ نتصل بمطعم ونحكي معه بالعربي. يا صباح الخير، رجعنا لكم اليوم بفيديو جديد. معي انا احمد وانا اريج. طبعا اليوم في عندنا فكرة كثير حلوة ومجنونه رح نطبقها سوا. يومنا رح يكون تحت رحمه الحظ. خلونا نشوف كيف رح يكون. يلا نبلش. وهلا بقى احمد رح يجيب لنا عجله الحظ يلي رح تقرر مصيرنا اليوم. يلا نعمل unboxing سوا، رح نجيبها. خلينا نشوفها مع بعض. يا ترى رح نفطر، رح ناكل ولا لا، اول شيء رح نبلش بالفطور. حاسس عنا حظ؟ اكيد طبعا. ايه. انا عندي شك شك. خليكي متفائلة. خلص. شو عنا حظ ولا لا؟ في علي صوتك. في. تمام، لانه اليوم رح يكون كل قرار يومنا بيد هي العجلة. يعني وين نروح، شو ناكل، شو نعمل، شو البيت، نفطر، سينما. wow حبيت. wow. هاي القاعدة رح نركبها سوا. وهيك من بعد ما جهزت أريج، شو أول مهمة رح نعملها بحياتنا؟ والله حبيتها، بس يعني قبل كل شيء كثير حبيتها، حسيتها ممتعة. اليوم الفيديو رح يكون حماس ونار. شو هلا بدنا نعمل؟ هلا أول شيء بظن رح نفطر. وجبة الفطور، لأنه نحن لسه ما فطرنا. فهلا كل حدا فينا رح يكتب هو يعني أكلات ممكن ناكلها، ورح نترك خيار فاضي. ليش؟ هذا الخيار الفاضي بيكون هو محل قوانين اللعبة، يا بنختار الخيار اللي قبله طبعا أو الخيار اللي بعده، أو بنرجع نفطر مرة ثانية. بس مين رح يقرر هذا الشيء؟ حذركم رح نلعب حجر ورقة مقص اللي أنا دائما على طول بفوز فيها. هلا حابة بلش أنا. ليش أنتي؟ مو أنا؟ اكتب لي لأحمد. معلش نزعل من بعض هلا، مع أنك تلعبني حجر ورقة مقص. حجر ورقة مقص. قلت لك أنا بعرف بعرف بعرف. هلا بلشنا من أول. رح أكتب على اللون الأصفر. اكتبي لنا. رح أكتب لك أول خيار إنه نطلع نفطر برا. شلون؟ حلو. حبيت؟ بس ما حددتي شو نفطر. لا ما المهم نطلع نفطر برا. طيب دوري؟ يعني ما كان مفكر اني ممكن احط له هيك اختيار. هلا بدي احط شغله لأريج بتحبها كثير، الفطور. رح نفطر شوفان. لا بتعرفوا انه انا ابدا ما بحب الاكل هذا بيجي موز ايه مع حليب. يا رب ما يطلع لي، مستحيل، انا ما بحب هذا. أريج بتحبه كثير. هون رح احط له كمان قلب حب هيك لانه أريج بتحبه هذا الفطور كثير. هي عملية انتقام ولا تحدي؟ ما بعرف. يلا اللي بعده انت. رح نفطر زعتر. حلو، زعتر زعتر زائد شاي. حلو. نعمل سندويش زعتر ولمبو شاي. طيب تمام. هلا شو رح نفطر؟ رح نفطر مكدوس. الله يستر. okay مكدوس. مكدوش؟ مكدوش كده. هي حركة جديدة. رح نفطر مكدوس زائد شاي. كمان شاي. okay الشاي لازم، يعني شيء اساسي بالفطور، بظن عندكم كلياتكم. عم فكر شو ممكن طعميك. اوه معقول نفطر طون مثلا؟ لازم نكتب اشياء غريبة شوي. ايه طيب الطون، يلا انا بحب الطون. طون؟ ايه. طيب طون يلا. بيض. ما كثير بحب انا البيض، بحب اكل هيك سندويشة. مسلوق. حط لها الزيت. عدد 4. ملح. 4 كمان؟ إيه. شو انا شايفني هرقل؟ okay اذا بدهم خبز يعني بتاكلوا بظن. طيب هلا الفطور لبن، بجوز يطلع لنا بس هيك لبن، ناكل كل واحد هيك معلقتين لبن وخلص. حبيبي شو لبن؟ يعني حرام عادي، بركي بيطلع لنا غدا منيح، ما بتعرف لسه ما بنعرف. طيب. شو الغدا. وهذا الخيار الفاضي. انت كتبتي معنا خيار اكثر مني. صاروا معلش حبيبي ما بصير هيك، لا تكون غشاش. شوفوا هيك صارت عنا جاهزة مثل ما شايفين. wow شو حلوة، عن جد حبيتها. يلا. وهون رح نكتبها 2 X، يعني يا إعادة بنرجع بنعمل إعادة، يا بنختار وحدة من اللي قبلها واللي بعدها عن طريق حجرة ورقم قص. حجرة ورقم قص. والله وعلى حالي رح احط لها حجر بركي ما زبطت معي. يلا بسم الله يا رب مو أكلة ما بحبها. يا رب مو أكلة ما بحبها. بسم الله بسم الله بسم الله أحمد. يلا بسم الله. 1 2. زعتر وشاي. الحمد لله طلعت شايفين؟ على الزعتر وشاي وشاي. هلا انا رح احضر سندويشات الزعتر معكم. واحمد رح يعمل لنا الشاي. تمام. يلا نجهز الفطور يلا سوا. نجهز. حطينا سكر. انتقلت الخطة ان احمد يعمل لنا سندويشات والشاي. بقى مو هيك؟ خلي همي، انا رح اعمل الشاي وسندويشتي وانت اعملي الشاي وسندويشتك. بس اريج انا بحب الزعتر يعني مع المحمرة. طيب. في مجال حط دبس فليفلة؟ رح نسمح لك صغيرة هيك شوي، بس يعني هو المهم الفطور الاساسي كله. تمام okay. زعتر. معناتها رح تمام، رح اجيب دبس فليفلة. هلا رح نحط لها شوية دبس فليفلة ونعمل سندويشة زعتر، اكيد كلياتكم بتعرفوا تعملوها. انا عم فكر اعمل نصها اخضر ونصها احمر. رح سندويشتي رح تطلع اطيب من سندويشتك. بحطها هيك على السخانة بعد شوي. وبكون هيك اكلت النوعين سوا، صح؟ صح. يلا احمد ورجينا ابداعك بعمل السندويش. wow، مو معقول شو عم تعمل السندويشة بطريقة حلوة. وهلا اريج اقترحت انه هي تعمل سندويشتك. اقتنعت ولا تحت التهديد؟ لا انت اقتنعتي. اذا تحت التهديد غمزي SOS. هلا رح احط السندويشة بالسخانة. وانا شوفوا مدت هيك محمرة، وهلا رح احط نصها زعتر اخضر ونصها زعتر بني. نسخن مي، نسخن مي مشان هلا كمان في تحديات ثانية رح تكون انه نطلع مشوار، خلينا نشوف وين هالمشوار رح يكون، ومن بعد رح نرجع على البيت نعمل تحدي هيك. خلص انا زبطت بعدين هيك. بدك تقسمها هيك. خلص هيك. لا هيك بتستوي على بعضها، بقوم بدي اضطر اكل اخضر مع اصفر. اطيب. مع اصفر. وهي الشاي صار جاهز اريج. والسندويش على السخانة. ترقبوا اطيب سندويشة زعتر. خلينا ناخذ سندويشات والشاي على الصالون وناكل سوا. هلا حضرنا السندويشات. شو رايك؟ واخيرا اجت الفقرة انه نفطر. كثير طيبين، بتعرف صار لي زمان ما اكلت زعتر. والله اريج صار لي اسبوعين ما اكلت زعتر، بس هلا يعني هي مبسوطة وعم تاكل زعتر. بتعرفوا شو اطيب انواع الزعتر؟ وين؟ بالاردن. عن جد والله. والله مرة. ماما كانت بالاردن وجابت لنا زعتر وكثير كان طيب، لهلا كل ما حدا ينزل على الاردن لازم يجيب زعتر. بس عم بحس صار الاخضر مع الاحمر يعني احمد قطع لي اياها بطريقة ما خلاني ميز الاحمر من الاخضر. عملت لك اياها شغل مناقيش. بس شغل مناقيش. بس انت بدك تزبطي تعبسي تحطي اخضر واحمر. حدا بيعمل هذا الشيء طيب؟ عم نوع اي مشان دوق الطرفين. بس الشاي فخامة، عامليه مثل ما انا بحبه، خفيف وحلو وظريف. بس هلا رح نخلص فطورنا ونكمل التحدي مع بعض. وهلا قبل ما اجهز حالي حضرت هدول لاحمد لحتى نشوف هالمرة شو رح يطلع لنا. اقرا لنا نشوف شو. تمام رح اقرا لك. يلا هات لي. نروح على السينما وحلوه، ناكل بوزة. انا بحبها. يا سلام. نروح على صالة الالعاب كمان حلوة. لا تقلي. نروح نغسل السيارة، هي حبيتها. هي ما حلوة. صار لي جمعة ما غسلنا السيارة. خيار نروح على النادي نغسل السيارة، نشتري هدية لأحمد. هذا كله شغل أحمد يعني مبين مبين من مختارون. استنى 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 قبل ما تكمل، إذا هي أول مرة بتشوفونا أو لسه مو مشتركين بقناتنا فلا تنسوا إنكم تعملوا like و share و subscribe وتفعلوا زر الجرس لحتى دائما تشوفونا. طبعا. تمام نكمل. نروح نشتري هدية لأريج. هاي اختيار. لا حبيتها حبيتها حبيتها. نستأجر سكوترات. هاي كمان كثير حلوة، مشوار كثير حلو. نشرب فنجان قهوة. يعني هذا مشوارنا المعتاد دائما نحب نطلع. تمام خلصوا. بس معلش حتى لو. يلا هدول هن. لنشوف هلا شو رح يطلع لنا. واحد. حتى اعرف محرزة جحد حالي ولا لا. اثنين، ثلاثة. الله يستر، مو غسيل سيارة. نروح على النادي. معقول؟ لا نعطي فرصة ثانية للعبة. يلا روحي البسي نروح على النادي. أنا طبعا في داعي حكمة. شغلوا لي موسيقى حزينة. لاي لاي. لا هيك يلا رايحين نتجهز ونروح على النادي. ونروح على النادي. يلا بنشوفكم هنيك. وهلا خلصنا النادي ورجعنا لكم. أريج حماس ونشاط وصار ليل وراح انام. كله بسبب احمد وخططه. تخيلوا بالمانيا صاير الجو عنا عم يعتم بكير. عم بيعتم بكير، غريبة. يعني تحسوا إنه يعني يوم صاير كان خلص. الاجواء كثير مملة. بس بنفس الوقت الليل كتير طويل، لهيك حضرت له تحديات لاحمد، منهم انه يرجع هو مشي مثلا. هلا اريج، قبل ما نبلش يعني بالتحدي الجديد، شوف. تمام، قبل ما نبلش بعاي بالحظ تبعنا، خايف من تحديات. احكي لي. كان. شلون شفتي النادي بعد القطعة اللي قطعتيها؟ هلا شوف، احكي لنا. انا الصراحة من لما عرفت اني حامل قاطع النادي، يعني صار لي تقريبا من اخر شهر شايفين 8 كيف؟ فينا نقول. فهلا رجع لي الحماس شوي. طبعا انا هون كتبت كم تحدي نعملهم قبل ما نرجع على البيت. يا سلام خطرت لي عليها. الفكرة، في منهم شغلات يعملهم احمد مثلا، ولنشوف شو رح يطلع لنا. والله ليكي خلينا. تحدي، اسمعي شوي، هدول التحديات رح نعملهم اثنيناتنا سوا اذا ما بصير. لا بس في تحدي كاتبه احمد يرجع مشي على البيت، يعني احمد يرجع مشي على البيت. لا تقلي. هاي حبيتها منك. او مثلا السنة سنة في واحد ثاني هلا هلا بقرا لهم اياهم. شوفوا شو حط التحديات. جاهز؟ عليش انت غدرتي فيني وما خليتيني اكتب انا كمان. لا ما انت كمان نقلني وحده قال بده يكسر لي مكياجاتي، تخيلوا هلا تطلع لنا مثلا شو بعمل فيه انا؟ احلى فقره هاي. يلا احكي احكي يلا احكي. طيب احمد يرجع مشي على البيت، دعونا يا رب تطلع. اللي بعدها نربح شخص من متابعينا مبلغ مادي بقيمة 200 يورو. هاي حلوة، يلا حلوة. بعدها. لا تقلي بدنا نعملكم هيك ان شاء الله مسابقات تحديات ان شاء الله يا رب. وكمان خطرت لي فكرة انه تكتبوا لنا تعليقات تحت الفيديو، واحلى تعليق هيك بيكون ضابط مع الفيديو مثلا نحن بنعرضه بالفيديو الجاي. شو رايك بالفكرة؟ حلو الفكرة. حلوة؟ عن جد حلوة. لهيك اكتبوا لنا تعليقات حلوة تحت لحتى نعرض هيك ما تنسوا تفعلوا زر الجرس وتعملوا subscribe. ايوه. وتشيروه مع رفقاتكم. اهم شيء. هلا في عنا شو في عنا؟ نتصل على مطعم ونحكي معه بالعربي، تخيلوا هلا تطلع لنا. سلام. يعني قمة الإحراج رح تكون مطعم ألماني ونحن بنقول له ألو في عندك كذا مثلا، هيك بنحكي بالعربي، شو ما قلنا بدنا نجاوبه بالعربي. في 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 مطعم هندي ألماني، شو رأيك؟ خلص okay هلا بنشوف. أو إنه نرجع نعيد الفتلة، وفي عنا ننزل story مجنونة، يعني ما بعرف شو فكرتها تكون. نتصل بحدا من أخواتنا ونخبره إنه نحن تقاتلنا، يعني مثلا أنا بتصل بأختي بقول لها يعني نعمل مقلب. اللي بعده. أيوة. يلا. اللي بعده نكسر مكياج أريج. هي حلوة. إن شاء الله بحياتها ما بتطلع لنا. فخامة. أبدا مو فخامة. نتصور مع حدا بالشارع واللي يا رب ما تطلع لنا، ما بعملها. أو نعمل مقلب بحدا برفقاتنا. هي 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 نكتشف إذا رفقاتنا كفو ولا لا. إيه والله حلو. وفي عنا بس هدول بظن صح؟ خلصوا. أو نعزم حدا غريب على فنجان قهوة. كمان حلو. يعني مش نوقف حدا بالشارع انه لازم تحب تتفضل نحن بدنا نشتري لك فنجان قهوة على حسابنا. حلو الفكرة. هيك شيء يعني. okay تمام. جاهز هلا؟ جاهز. هلا دوري انا. افتل؟ لا انت قبل شوي النادي ما عاد بدنا ابدا انك تفتل. هلا بيطلع تطحبش لي مكياجي وانت ابدا كثير عم تاخذ الامور بجدية. يعني طيب اليوم تمام. عيشنا حطيها هيك دمار. احمد احمد رح ترجع مشي. احمد شو طلع لنا؟ نتصل بمطعم ونحكي معه بالعربي. يا سلام. حلوة. انا بختار مطعم وانت بتتصلي. لا والله. حلو الفكرة. ما حبيتها. لا خلص نحكي اثنيناتنا، نحكي اثنيناتنا. من بعد نقاش طويل خلاص اريج قررت هلا هي انا اختار مطعم وهي تتصل. لا لك مو هيك اتفقنا. غشاش والله اتفقنا انا اختار المطعم. شوف اخترت مطعم، تمام، مطعم بيتزا. فرح يتصل احمد هلا وتطلب منه سندويش شاورما، بدك تساله. هاي نص على السيارة. الله يستر يا جماعة، ال reaction كيف رح يكون؟ احمد لا تكون غشاش تتركني بهيك موقف والله. شو هالحظ الحلو اللي عليك، ما عم يرد اول مطعم. خلص اول مطعم ما رد، ثاني مطعم اريج. انا؟ ايه يلا. استنى بس خايفة يطلع لي حدا بيحكي عربي، تخيلوا يعني هون لسه الصدمة الكبرى. دور لي على واحد. رجعت. طيب خلينا نشوف غيره. دورني على غيره. أنا food truck. ألو. ألو مرحبا. ألو. مرحبا، في عندكم سندويش شاورما؟ ألو. ألو عم تسمعيني؟ عم تسمعيني؟ عندكم سندويش شاورما؟ كان شاورما؟ ايه طيب شكرا سلام. احمد والله علي صوتك شوي. حلو حلو. لك هي برافو كأنك عليكي. فهمت كلمة شاورما. هي قالت لك شاورما، هي قالت شاورما هي. قالت لي بدك شاورما صغيرة؟ لا ايه، وهي حرام، انا اللي يا حرام. لهيك طيب لهيك انا هلا انا حس عن جد على سيره الاكل انا جعت. وانا جعت. تمام، رح نكتب هلا الاكلات هون المشتهينا نحن. okay لهيك انا بدي اكتب كل شيء مشتهيته، اقول الاكل الجاهز ما في اشطر مني فيه. وليه هلا انا جعت جعت جعت. طيب بيتزا ما كتبنا، يلا. شو رايك بلا البيت ونكتب بيتزا؟ لا حبيبتي، تخيل على هي البيت. فطاير نفسها بيتزا. وبما انه هلا صارت عجلة الحظ جاهزة، أريج حابة تحكي شيء قبل ما نبلش؟ حابة احكي انه يا رب ما يطلع البيت وبس، لانه اللي ما عمل فيني اليوم بأحلامك. بكفيني. وين البيت؟ صحيح شو مشان إنه نحن رحنا على النادي وانت انبسطت وبعدين انا خليتني اتصل، يعني انت ما عمل شيء بس فرحان وعم تدور. شو مشان الغش؟ هلا اكتبوا لي، وقفوا الفيديو شوي، حطوا لنا like اول شيء وشاركوا مع رفقاتكم لسه ما وكتبوا لنا تحت حطيتوا لنا تحديات. like؟ معقول؟ زعلت منكم. خلص بطلت أكل. لا عم بمزح. يلا امشي نروح. اكتبوا لنا تحت تحديات جديدة، وهالمرة نعملها نحن بأحمد، ماشي؟ خلونا نعمل شيء، او اكتبوا لي مقالب، ابعتوا لي على الانستغرام مثلا هيك، يعني نعمل شغلات جديدة. okay واحد، بروستد، لا اثنين، يلا. ثلاثة. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. على البيت. أكلة طيبة أنا بحبها، أكلة طيبة أنا بحبها. وأصفر، لا والله العظيم. على البيت، على البيت. والله ما بروح. يا سلام. حلفت بالله. يلا على شو البيت. هاللعبة هاي والتحدي؟ ما تعمل تحديات. شغل؟ لا تعال نلعب يلا. حجرة ورقة مقص ونعيدها مشان الله. أحمد. انا مالي، لا هي طلعت على البيت. انا قلت لك حظي حلو ما بنلعب معي. ما عملنا شيء بالبيت، حرام عليك انا حامل. هلا المتابعين رح يغضبوا على عرفت نقطة ضعفك. استنى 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 تذكرت، والله كنت نسيانة، بتعرف اوقات عم ننسى. المهم بحب خبرك انه مو انا ال baby جا عباله يلعب مرة ثانية، لانه هو لما طلع من النادي شم ريحة فطاير البوبو. ما رح ارجع. شو نعمل طيب؟ ال baby جوعان، اعطينا بنرجع ندورها مرة. حجرة ورقة مقص مين بدورها؟ اتفقنا؟ طيب يلا، حجرة ورقة مقص. يلا شو عم تسحر؟ انا عم يوشوشها. البيت على البيت على البيت على البيت، كل شيء له البيت. بس حسبك ها، واحد اثنين. خلص. يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب. عيونك انت بالبوبو. شو طلعت؟ شاورما فرط. حلوة. خلص okay، هلا رايحين نجيب شاورما ناكل هنيك ولا نطلع على البيت برأيك؟ لا بناكل هون احسن. ناكل المطعم. إيه. خلص okay. وهيك بكون وصلنا لنهاية الفيديو. بس لا. إذا حبيتوا. لا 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 لا. هدي شو ما لا؟ خلصنا. أنا ليش لا؟ حاضرة كمان تحدي، بس هالمرة حبيبي هدي شوي، العالم كلها سكرت، يعني هلا صار وقت النوم. طول بالك، وقت النوم من دون تحدي. بلش توزيع البيجامات عندي. بس بدي اقول لكم انه هذا التحدي لكم انتم، تخيلوا مفاجأة. اها. ترى والشيء اللي بيطلع لكم بدكم توعدوني انكم تطبقوه، واذا بشوف هيك مشاهدات اعلى من الشيء اللي بدكم تطبقوه بدي اصعصبكم. واحد، اثنين، اثنين، ثلاثة. شو؟ مقلب؟ هلا لا طلع لكم قلب حب، هلا نحن كثير بنحبكم، هذا دليل نحن بنحبكم كثير، بتحبونا، بس لا مو هذا التحدي، رح نعيده. طيب يلا يلا، واحد، اثنين، ثلاثة. طب لكم شيء لازم تعملوه كلهم من دون ما تخالفوا. خلص عصبت انا، عصبت صار هلا هي شو طلع هون؟ طلع انكم تعملوا like. like، مو بس like واحد، بدنا نحن 10,000 like انه يوصل الفيديو هذا. صح. تمام؟ هيك شاركوه واعملوا like و share و subscribe وفعلوا زر الجرس وكلياتهم. يعني شوف شو كاتبت لكم، والله سهلين. ورجيهم انا شو كتبت. like، share، subscribe، توصلونا 10,000 وتكتبوا لنا comment، يعني وحلوين. وشوفوا كتبنا لكم انه نحن بنحبكم كثير كثير. لهيك فرجوا لنا الفيديو هذا واكتبوا لنا كمان هيك افكار تحديات جديدة نعملها، ونحن بنحبكم كثير كثير. وهيك بكون خلص الفيديو. وهلا نحن رح نروح على البيت، اخر الوقت لانه كل المحلات سكرت وبس، وما ضل حدا في الشوارع. لهيك تصبحوا على تصبحوا على خير. نحن بنحبكم، نحن بنحبكم. bye, bye.